الشخص اللي جاي الان. انا متحمس انه اعرف ايش قصده. كثير قالوا لي من انه حتكون واحده من التوكس تو لوك فورورد تو. خلينا نرحب بالفقره اللي حيتكلم فيها هاني سندي عن المسجد الذكي او المساجد الذكيه. اوكي، تسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قبل لا أبدأ أحب أوجه تحية وشكر إلى سيدتين مهمتين في حياتي. الأولى والدتي العزيزة هناء يغمور، وإلى جميع أمهات جدة. وإلى زوجتي اللي راح أثقل عليها حياتي الجاية، هبة سندي. بتكلم اليوم عن المسجد الذكي. بداية مشروع المسجد الذكي كان مشروع تخرجي في مرحلة البكالوريوس بجامعة الملك عبد العزيز. لما نبدأ أي مشروع تخرج نبدأ أول حاجة بالمسح العلمي. بس معليش السلايد. أوكي. نبدأ بالمسح العلمي في أي مشروع عشان نعرف إيش المشاكل اللي تواجهنا ونحللها ونقيس حسب حجم المشكلة. وجدنا أنه في المملكة العربية السعودية يوجد أكثر من 73 ألف مسجد. هذه الإحصائية في 2009. فأنا أتخيل الآن كم عدد المساجد. فذهبت وتوجهت إلى 10 مساجد من مساجد جدة، تحدثت مع أئمتها، أصحابها، المصلين اللي فيها كبار وسيدات، والمشرفين عليهم. أحد هذه ال10 جدة كانت تكاليف فواتير الكهرباء عندهم كم؟ تصل إلى 20,000 ريال. فالجهد كبير والصرف كبير في بعض المساجد. على افتراض نفرض أنه مساجد المملكة في السعودية متوسط 500 ريال شهريا. كم حيطلع المبلغ شهريا عندنا في 73 ألف مسجد؟ أكثر من 36 مليون ريال شهريا. هذا على افتراض أنه 500 ريال. فعندنا مشكلة. بعد ما تكلمت مع أصحاب المساجد وجدنا أنه في مشكلتين رئيسية، اللي هي الإهدار في الطاقة الكهربائية والإهدار في المياه. نبغى نوصل المشكلة الأكبر عندنا إيش؟ إنه إحنا في بلد صحراوي، فعندنا مشكلة أصلاً في المياه. الأهداف اللي بنوصل لها 3 بعد البدء في هذا المشروع. الهدف الأول نبغى نصل إلى التوفير في الطاقة الكهربائية والتوفير في الماء ورفع درجة الطمأنينة والسكينة داخل المساجد. كيف نصل إلى هذه الأهداف ال3؟ عن طريق التحكم بعدة أجهزة داخل المسجد، بجعل كل صلاة لها ملف أو بروفايل قبل وبعد كل صلاة حسب احتياجات كل صلاة. فاحتياجات صلاة الظهر تختلف طبعا عن احتياجات صلاة العشاء وهكذا. الأجهزة بعض اللي نتحكم فيها الإضاءة، التكييف، المراوح، الصوتيات، البخور والمياه. بالنسبة لدرجة الحرارة داخل المسجد، وصلنا للمعادلة. النظام داخل المسجد الذكي بيعرف كم الوقت اللي يحتاجه عشان يوصل لدرجة حرارة معينة هو يحتاجها. فصاحب المسجد يحط مثلا في صلاة الظهر انه يحتاج انه يوصل لدرجة حرارة 22 درجة لصلاة اليوم. النظام بيحسب درجة الحرارة الحالية وعدة عوامل أخرى، منها درجة الحرارة داخل المسجد وخارج المسجد، مساحة الأسطح المعرضة لأشعة الشمس وغيرها، وبيحصل على الرقم هذا. فمثلا صلاة الظهر اليوم كانت الساعة 12:20 دقيقة، وصاحب المسجد طلب انه يكون درجة الحرارة فيها كم؟ 21 درجة. درجة الحرارة الحالية 30. حسب المعادلة النظام لقاها انه يحتاج الى 20 دقيقة. يصير اليوم يحسب وقت الصلاة حق صلاة الظهر اليوم، ينقص منها 20 دقيقة. قبل 20 دقيقة المسجد يقوم بتشغيل المكيفات آليا إلى أن يصل وقت صلاة الظهر نكون وصلنا لدرجة الحرارة المطلوبة. هذا بالنسبة للتكييف. بالنسبة للإضاءة، طبعا على سبيل المثال إضاءة في صلاة العشاء بنحتاج نضيء المنارة الخارجية للمسجد والساحة الخارجية للمسجد وبعض الجهات الداخلية للمسجد. في صلاة الظهر لا، نحتاج فقط الإضاءة الداخلية. كل صلاة يتم مثلا قبل 5 دقائق من صلاة الظهر يتم إشعال الإضاءة اليوم الداخلية قبل 5 دقائق من الأذان، وهكذا لصلاة العشاء. بالنسبة للبخور، من الرائع جدا أنه يتم حرق البخور في أوقات معينة في المسجد، فتم ربطها آليا بالمبخرة الإلكترونية الموجودة كهربائيا مع وقت الأذان ووقت الإقامة.
في حين وقت الأذان أو وقت الإقامة يتم حرق البخور لتطيب المسجد. أحد المشاكل اللي تكلموا عنها أكثر شيء المصلين، مشكلة تأخر أو تقديم وقت الإقامة. وجدت إنه هذا يقول لك كنا نجلس مع بعض ويجي وقت الإقامة الإمام ما حضر أو تأخر، نقعد نلتفت على بعض، طب نقيم ولا ما نقيم؟ ما كان يدروا. فبعضهم بعدين ممكن أحد يترجل ويقوم ويقيم الصلاة. في مواعيد ثابتة للإقامة محددة من وزارة الشؤون الإسلامية، وهذه هي المواعيد. مثلا بعد صلاة المغرب ب10 دقائق من الأذان يتم الإقامة، والفجر 25 دقيقة، وهكذا. ففكرت كيف ممكن أنبه المصلين إنه حان وقت الإقامة. جاءت إحدى الأفكار إنه مثلا تحط صوت أو تنبيه، لكن المشكلة إنك بتكسر سكون المسجد والصمت اللي موجود فيه. فلقيت أفضل حل، استغلت محراب المسجد. لما يجي وقت الإقامة يتم إشعال ضوء المحراب في المسجد، ويتم إعلام الجميع بأنه حان وقت الإقامة. بهذا الشيء إذا كان الإمام موجود يصير يقيم الصلاة، إذا الإمام غير موجود أحد الموجودين يؤم الصلاة ويتم إقامتها. بالنسبة للصوتيات نتحكم بشدة الصوت، لأنه بعض العمالة يتم اللعب في الصوت، فبعض الأحيان تكون الأذان عالي أو واطي، يتم التحكم بدرجة ثابتة. وبالأخص يتم التحكم إعلاء درجة الصوت في شهر رمضان المبارك لأذان العشاء، أذان المغرب وأذان الفجر، لإعلان وقت الإمساك وإعلان وقت الفطور. وهي فرصة أني أقول لكم كل سنة وأنتم طيبين، رمضان مبارك. السيدات والمسجد، في عدة مشاكل كانوا يواجهوها السيدات، منها أنه زي ما احنا عارفين السبب بعض الأحيان أنه المساجد للسيدات بتكون معزولة تماما في غرفة معزولة، فقط يأتي إليهم الصوت، فتجيهم مشكلة في سجود التلاوة أو سجود السهو. يقولوا بعض الأحيان نسمع الله أكبر وننتظر سمع الله لمن حمده، نسمع الله أكبر، يكون في سجود تلاوة. فالحل لها احنا جبنا كاميرا راح تحل لنا عدة مشاكل، منها لما يجي وقت الأذان نضع شاشة مثل ما احنا شايفين، في شاشة عند قسم السيدات فوق وكاميرا عند قسم الرجال، بحيث انه اول ما يتم الأذان يتم تشغيل الكاميرا والشاشة عند قسم السيدات، ويتم بث الصلاة بشكل حي. وايضا ممكن في حال وجود خطبة او درس السيدات يروا الشيخ اثناء الدرس، بالإضافة في حال توصيل الشبكة بشبكة إنترنت هذا النظام يتم بثها لأهل الحي بكلمة سر أو لجميع الأشخاص بدون كلمة سر. مشاكل المياه في المساجد، أصحاب المساجد كانوا يعانوا، يقول لك من 3 أمور في المياه بتسبب لهم هدر في المياه. أولها بعض الأحيان ينسوا بعض الصنابير مفتوحة أو يوجد تسريب. بعض العمالة تقوم بغسيل السيارات خارج أوقات الصلاة، وبعض الأحيان بعضهم بيدخلوا بيستخدموا الاستحمام. فاللي سويناه إيصال محبس إلكتروني كهربائي بنوصل له قبل الصلاة، مثلا بوقت يحدد صاحب المسجد ساعة ونص من الأذان يتم فتحه ليتم استقبال المصلين وفتح المياه، وبعد الصلاة يتم إغلاقه مثلا بساعة ونص أو ساعتين، بحيث أنك تضمن خصوصا في وقت العشاء لو في تسريب أو مشاكل بعد صلاة العشاء إلى الفجر تضمن 100% أنه ما في أي نقطة بتتسرب. بفضل من الله شاركنا في المشروع على مستوى الجامعات الخليجية في دول الخليج، أكثر من 18 جامعة حصل من المركز الأول في مجال الابتكارات والاختراعات. وحصل على دعم من نائب أمير منطقة القصيم لدعم هذا المشروع والبدء فيه. راح أقول لكم قصة صغيرة كيف قدرت أحصل على هذا الدعم. إحدى المشاكل الرئيسية في المساجد اللي كانت تأثر في القصيم المساجد واللود العالي حق الكهرباء اللي بيسحبه، فبيأثر على المواطنين. الشركة ما تقدر تخدم بشكل ممتاز. فكان إحدى الأوامر لما بديت المسح العلمي كان أمر من الأمارة في منطقة القصيم أنه يتم قطع أو فصل القاطع الرئيسي لكل المساجد في القصيم بعد الصلاة مباشرة عشان ما تتأثر باقي المدينة. لما خلص هذه بداية المسح العلمي، لما خلصت المشروع وتأكدت من الموضوع رحت أرسلت للأمارة، بعد يومين بالضبط اتصل علي الأمير وقال لي تعال على منطقة القصيم وإحنا نسعد بأخذ الفكرة وتطبيقها. في الأخير سبحان الله بعض الأحيان أنت تبدأ مشروع، أنت يكون مستهدف شريحة معينة مثل المساجد،
ويكون هدفك انه خدمه المساجد، تبدا الامور تتحول وتتكبر مع الوقت. لقيت بعض الاشخاص الان في شخصين بيتم تركيب النظام لهم في منزلهم، يبغوا المنزل يعني يكون مركب عندهم النظام. بعض الاباء والامهات في منزل طلبهم بالضبط انه وقت قبل كل صلاه يتم تنبيه الابناء انه الصلاه قد حانت، وانه شاشه التلفزيون سوف يتم اطفائها بعد 5 دقائق على سبيل المثال. وبعضهم يستخدمون يتم تنبيههم وقت صلاه الفجر، يتم اغلاق المكيف قبلها بوقت، والاذان ليتم الصلاه والقيام لها باذن الله. حلمي باذن الله بدأ الحمد لله بكل خير، وأمل بإذن الله أنه يكون من بداية جدة إلى العالم الإسلامي كله، يكون فيه الاقتصاد والترشيد في داخل المساجد العالم الإسلامي كله بإذن الله يا رب العالمين. شكرا جدا. شكرا يا هاني، نعطي تحية الله يخليكم، يعطيك العافية. شكرا. تحية ثانية على ما نوصل